نطحنها ناعمة بالمهباش دق، وبعدين نضيف عليها الهيل المدقوق زاد نفس الأوان بالمهباش، وبعدين نغليها على النار، على النار هادية لبين ما تروح رغوة القهوة، يعني تنصات مظبوط. تقدم بالمضافات، بالافراح، بالعزاء، يعني بكل المناسبات. الدلال عندنا، الدلال يعني في منا نحاس، في اغلبية نحاس عندنا، يعني نحن تراث، هذا التراث النحاس كمان، النحاس تراث. يا سهارين الليل، يا شمامين الهيل، من الرقة وتعنا يمه، الكل سوريا قاصد، قاصد اسقح بابي.